لجنة الدستور، دستور كتبه الاحتلال لبلدنا سوريا ما بنرضى فيه ولا يمكن أن نرضى فيه، فليسقط دستور الاحتلال. وحر حر حرية، نحن بدنا حرية، غصب عنك يا بشار رح نحصل على الحرية. حر حر حرية، نحن بدنا حرية، غصب عنك يا بشار رح نحصل على الحرية. يا الله عجل نصرك يا الله، يا الله عجل نصرك يا الله، يا الله عجل نصرك يا الله. ايه علي ثورة سوريا، سوريا ثورة عز وحرية، حرية ثورة ثورة سوريا، فرصة ثورة ثورة سوريا، سوريا ثورة عز وحرية، حرية. نحن الجمعة عنا عيد الله ونهنم بالشهيد والشهداء تشيع شهيد والشهادة مطلبنا. لبيك لبيك يا الله. حاجة تلف وحاجة تدور ويلعن ابوها الدستور، حاجة تلف وحاجة تدور. لك خافوا الله يا عرب، لك خافوا.